وانا كنا سر نجي فإن كنت بريئة يوم كل تات فسيبرئك الله ربي سي كل ليس وإن كنت يوم موتات ألممت خدل ايدي بذنب دلي خدل ايدي وتات فاستغفر الله ربي خيار رمخدو وتوبي إليه كما سادي بنا انجيجت فإن العبد قبرتي إذا اعترف بذنبه ابو دلي سا كرره ثم تاب ايغنا راديبي تاب الله عليه ربي توبا ساني كبلا فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول يقول فتته مقالته غرسسا قال سدمعي إني ما نجمن الرادابتيت حتى ما أحس منه هنغاني ممان الرانا قررت قطرة نبي تكلي وقلت نينجيجت لأبي أبودان أجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول عبد بسار راخن نينجيني قال أبان كي نينجيجت والله ما أدري ربي إنك خده وان بيخو جيجت ما أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم وان الرسول أنجو فقلت لأمي أيوتي يا نينجيجت أجيبي عني رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول عبد بسار راخن نينجيني فيما قال وانجي خيست قالت أيون نجتت والله ما أدري ربين كخدي وان بيخو جتت ما أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم والي الرسول أنجو قالت عائشة نجتت وأنا جارية حديثة أن السن انت لعمري سي جولتيت لا أقرأ كثيرا من هدو قرآن القرآن الرئيلين كراوجت فقلت نينجيجت والله دوب ربين كخديتي لقد علمت لغانين بيخان جينيت أنكم سمعتم إسن لغيسني ما يتحدث به الناس وان نمني آسوتنا ووقر في أنفسكم لبو تيسن كيس سبته وصدقتم به لغوم ستني ولئن قلت لكم يونم بيسن إنجيز إني بريئة أني كل يوني سن إنجيز والله يعلم حال ربهم بيخون إني لبريئة أني كل لجيجو لا تصدقوني نندقوا ستنين جينيت بذلك إيه أن كل يجوك يسون ولئن اعترفت لكم يونا مويسني أكرره بأمر أمري تكا والله يعلم حال ربهم بيخون إني لبريئة أني كل لجيجو لا تصدقوني ندقوا ستنين جينيت والله دوب ربهم كخده ما أجد لي ولكم أنا إسني فوانركون جينيت مثلا فكي إلا أبا يوسف فكي أبا يوسف ملي إذ قال وقت جو فصبر جميل أنهم سما بريدا أبصرنا الرجراج والله المستعان على ما تصفون أنيس كنو كنمان جنيت ثم تحولت إيغانا غران غليت على فراشي فراش خوتي رتي وأنا أرجو حالا ننكجيلون أن يبرئني الله ربي نقول كل ليسو ولكن أمو والله ربي نكخد ما ظننت وأيان نجد أن ينزل في شاني أمري تيجي وحيا خيست وين كرام تبوتي يتلى أمرين كرام ولا أنا أحقر في نفسي ولا أنا أكروين أنا في كيست فين تفدجت من أن يتكلم بالقرآن قرآن أن تبت مورا في أمري تو خيستي ولكن كنت أمون انتجد أرجو خخجيلو أن يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول لي أركو في النوم الريبة خيستي رؤيا مناما يبرئني الله بها ربي نسينا كل ليسو فوالله دوب ربي نكاد ما رأوا مجلسه رسول لي بكتا وسنين ديم نيجد ولا خرج أحد نم تقوس قديم بانيجد من أهل البيت ورمنا سنجر الرا حتى أنزل عليه الوحي أنك رسول الروايم بوتت فأخذه رسول نكبجد ما كان يأخذه والنيس كبو من البرحاء وركارا حتى إنه لا يتحدر منه هنگي سر رادن غلوجت مثل الجمان هركانا كزكيا من الأرق هركارا في يوم شات ويا كان مدينة جرو خيستي جد فلما سري الرسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الرغب دمه وهو يضحك على رسول قبل فكان أول كلمة تكلم بها بنتيت در كلمة رسول دبته أن قال لي نانجة تيجت يا عائشة يا عائشة احمد الله الحمد لله جي فقد برك الله غرب بن سكول كل سيجت فقالت لي أمي أيون نانجة تيجت قومي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم خير رسول
رسول زيارنا عن جتيت فقلت دوبا إنجينيت لا والله ربي كخدين كون جينيت لا أقوم إليه إن كون جينيت ولا أحمد إلا الله ربي ملين فارسون جينيت فأنزل الله عز وجل دوبا ربي النبوسجت إن الذين جاءوا بالإفك ورمخ جيب قدان دفع عصبة منكم ورم جم ميسن الراتي جنجت الآيات آية قوتيا فلما أنزل الله عز وجل هذا ربي رقوت نبوسه في براءتي كل من أخو خيسك قال أبو بكر الصديق رضي أبان الله بكري عنه أبان بكري نجيت وكان ينفق على مستهم نساسة المستيل موساسات مصروفة خخن تاجت لقرابته منه رحم ما يسرق أبو بجج والله ربي كخدي لا أنفق ولا أنقنا مستهم مستيب واتكن كن نجيت شيئا واتكلم بعدما قال لي عائشة إيغان تلتيانا كنجي فأنزل الله عز ربي وجل دوغاني بوسجت ولا يأتل أولو الفضل منكم ورمي سنر درجة كبون كختين والساعة أبلنا رزقي كبو أن يؤتوا عن أيوتو خنورا أولو القربى رحم سانيتيب إلى قوله أنجيت ربيتي والله غفور غفور رحيم رحيم أنجا جوب سيجد فقال أبو بكر أبان بكري نجيت بلى والله نين كنا ربي كخدي إني لا أحب لا بلا دوغا ربي كخدي أن ننجا لدجيت أن يغفر الله ربي لي النار رمو فرجع إلى أكاسم مستحيم مستيب دي بسيت الذي كان يجري عليه تدراني سر ياسو وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نتيجت سأل زينب بنت جهش زينبا بنت جاي خطابته عن أمري أمري توتر فقال دوبا نجين يا زينب يا زينبا ما علمت مال البيت ما رأيت مال قرد فقالت يا رسول دوبا الله يرقم ربي يتين أحمي سمعي عندك يا أخون انتيسا وبصري أرقاتو تلين انتيسا والله ما علمت أن عليها ترى روان بيخو جتيت إلا خيرا قالي بلي قالت قالت عائشة أني جت والتي كانت تساميني نسينا فكاتو جت سلا خانة دربو بربادو لا فعصمه الله ربي دوبي ستيسيت بالورع صدا ساتي ربي نستيسي سيتيسي صدا ربي بنما تيسيتي عن ابي بكر رضي الله عنه قال أثنى رجل على رجل نمي توكو نما توكو نفارس جان عند النبي صلى الله عليه وسلم نبي برتي فقال نبي ربي نجاني ويلك أبو على خمتي قطعت عنق صاحبك مربى صاحب خيتي مرتاج مرارا مرأيتو ثم قال إيغانا نبي نجان من كان منكم نبني سنراتي مادحا فارسا أخاه وبليس سا لا محالة ترافين سيسافين جره فليقل هاجو أحسب فلانا أنا بلو ننسى والله حسيبه ربي قياساتي ولا أزكي على الله أكنا أحدا خلو أبلو ننسى هاجوي أحسبه كذا وكذا أكنا فكنا ننسى هاجوي إن كان يعلم ذلك منه يوسف كيسر رابي ختيجيشا عن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم آية أرده يوم أحد نبي ربي إساني بدي جنگو يالو لود وهو ابن 14 عبد الله سنة الممركنا إسامة قدافري فلم يجدني لولو خيست أيمن قوني بيجن ثم أردني يوم الخندق إيغانا خويا قندق النبي دي جن وأنا ابن 15 سنة إسامة قداشني فأجاز- أكما جولي قوران كانت تبر في دنيدي لولتو خيست كتبني لنجي سوان آية فأجازني أكاسي أيمن أقودي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أرد على قوم نبي ربط قرب دجن اليمين خاتيسا فأسرعوا نمو أنا خطجن فأمر نبي ربي نججن أن يسام بينهم جدو إسان الدربو في فتا دربوت في اليمين خخو خيست أيهم يحلف إسان الراها خاتوجن عن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم آية قال نبي ربي نجن من كان حالفا نمي خخطاته فليحلف بالله رب معنا خخطويجن أو ليصمت تكاوا في الرأسويجن باو في الإسلام بين الناس جرب الله